اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه عمل الطاقيه او الايس كاب الجميل دوت. ودي كره البونبون اللي احنا هنركبها، بس طبعا انا لسه ما فنشتش الطاقيه دي، فبس هفنشها وبعد كده هركب الكره. هنستخدم النهارده غرزه جديده، غرزه الكلاستر او غرزه العنقود. غرزه جميله وزي ما انتم شايفين قد ايه حلوه وشيك. غرزه جميله جدا تنفع حريمي ورجالي واطفالي، وهنتعلم ازاي نعملها بكل المقاسات اللي موجودة عندنا في الجدول، او حتى لو الجدول دوت احنا نزلناه مع بعض قبل كده، انا شرحته معاكم قبل كده. ولو ما عندناش الجدول وقدامنا الشخص مباشرة وهنقيس عليه على طول، اتفقنا ان احنا بناخد الدوران بتاع راس الشخص اللي قدامنا سواء طفل او حد كبير. بناخد الدوران بنقيس من اسفل منطقة خلف الرأس لاعلى منطقة فوق الجبين اللي هي فوق الحواجب، وبناخد الرقم دوت اللي هو دوران الراس او محيط الراس. بنطرح منه 3 سنتي علشان خاطر طبعا الطاقية لما تمط مننا نكون احنا عاملين حساب ال3 سنتي دول للمط بتاع الطاقية، ونقسمه على 3.14. لكن طبعا لو الشخص مش قدامي هنشتغل على الجدول بتاعنا بالمقاسات الموجودة عالميا او متحددة عالميا. النهاردة نحاول نعمل الايس كاب او الطاقية مثلا لشخص عمره نحاول نعمله مثلا لرجل البالغ. يعني احنا هنحتاج مساحة المقاس بتاعنا 58 سنتي او 61 سنتي. طبعا للشخص اللي دماغه صغيرة يبقى 58 سنتي، والشخص طبعا اللي دماغه كبيرة شوية يكون 61 سنتي. وطالما هنبدأ الطاقية بتاعتنا، لو بنبدأ الطاقية بتاعتنا من تحت يبقى هناخد ال 58 سنتي نطرح منهم 3 سنتي يبقى هناخد 55 سنتي. اما لو هنبدأ الطاقية بتاعتنا من فوق يبقى هناخد ال 58 سنتي نطرح منهم 3 سنتي ونقسمهم على 3.14، هيطلع لنا الرقم اللي طالع اللي هو قطر الدائرة. احنا بنطلع قطر الدائرة من دوران الراس ناقص 3 سنتي على 3.14، بيطلع لنا القطر الدائرة. لكن الجدول دوت بيسهل علينا وبيدينا المقاسات دي على طول جاهزة بدون ما يكون الشخص قدامنا. فاحنا دلوقتي النهاردة هنعمل ايس كاب او طاقية للرجل البالغ، فبالتالي هناخد 58 سنتي وهناخد قطر الدائرة جاهز عندنا اهو من غير ما نقسم ولا نطرح، من 18.5 ل 19.5 سنتي. هنشوف ونبدأ الطاقية بتاعتنا. وطبعا طول الايس كاب هيكون 27 سنتي. اول حاجة نبدأ نعملها، انا هستخدم معاكم ابرة رقم 2 ملم، وهستخدم خيط زي ما انتم شايفين متوسط السمك، ده خيط صوف متوسط السمك. اول حاجة نبدأ نعملها مع بعض بسم الله الرحمن الرحيم. انا هعمل دايرة سحرية على ايدي بالشكل ده، بلف الخيط على ايدي بالشكل ده واعمل حرف الاكس وبلف ايدي من الناحية التانية، بنزل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية، وبعد كده بخرج صباعيني زي ما احنا شايفين طرفين الخيط اللي متصل بالبكرة اهو واللي مش متصل بالبكرة هنا، والاتنين بيمروا من خلال الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع طبعا الخيط اللي بيمر من خلال الدايرة السحرية المتصل بالشلة، وفي المرحلة دي هبدأ اشتغل سلسلة اقفل على الدايرة السحرية بتاعتي، وكمان اشتغل سلسلتين، يبقى كده معانا ارتفاع العمود بلف. غرزة الكلاستر او غرزة العنقود بنشتغلها ازاي؟ بلف الخيط بتاعي على الابرة بالشكل ده وبدخل في الدايرة السحرية بتاعتي وبسحب الخيط وبخرج. دلوقتي بقى معايا 3 حلقات. لو انا هكمل عمود بلفة كامل هشتغل حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين والف الخيط واخرج من حلقتين. لكن غرزة العنقود بتكون مكونة من 3 أو 4 أو 5 عمود بلفة ايا كان العدد اللي هنعمله داخل حبة العنقود بتاعتنا. بنشتغل عمود بلفة، يعني مثلا نقول 3 عمود بلفة بس بشتغل نصهم بس. يعني انا دلوقتي اشتغلت لغاية نص العمود الاولاني دوت، الاولاني ده هنعتبره طبعا الارتفاع بتاعنا، وبعد كده هبدأ اشتغل غرزة العنقود بتاعتي. اشتغلت اول عمود فيها اشتغلت نصه، تاني هلف الخيط وهدخل تاني في الدايرة السحرية بتاعتي، هلف الخيط واخرج بالشكل ده. بقى معايا حلقتين ودي التالتة اهي. طبعا انا ماليش دعوة بالحلقات الباقية، هلف الخيط واخرج من حلقتين وهخلي الحلقة التالتة معايا على الابرة مش هسحب. اتفقنا ان احنا هنشتغل النهاردة غرزة العنقود ب3 عمود بلف.
ممكن نشتغلها ب4 او ب5 او باكتر حسب الاعمدة او حسب الحبة اللي انتوا حابينها. لو منتفخة قوي بنزود عدد الاعمدة، لكن انا حباها النهاردة تكون ايس كاب او طاقية خفيفة شوية، فبالتالي انا اشتغلتها ب3 عمود بلف. هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات اللي موجودين عندي على الابرة، اهو 1 2 3، وهقفل بسلسلة. عايزة اعمل تاني 5 حلقات، يعني انا عايزة ابدأ الايس كاب بتاعي ب6 حبات من العنب. هلف الخيط وادخل تاني في الدايرة السحرية بتاعتي، هلف الخيط واخرج. بقى معايا 3 حلقات، الحلقتين بتوع العمود اللي انا بشتغله، والحلقة الاساسية دي طبعا هتنها معانا ملناش دعوة بيه. لف الخيط واخرج من الحلقتين دولت، وهخلي الحلقة الثالثة موجودة معايا على الابرة. هكرر المسألة دي كمان مرتين، يعني 2 عمود بلف هشتغل نصهم. اهو نلف الخيط وندخل، بقى معايا حلقتين، نلف الخيط ونخرج منهم، واسيب الحلقة الثالثة على الابرة تاني. نكرر، هلف الخيط وادخل والف الخيط واخرج، هخرج من حلقتين واسيب الحلقة الثالثة معايا على الابرة. دلوقتي معايا 3 حلقات اللي هم بتوع ال3 اعمدة اللي اشتغلنا نصهم، ومعايا الحلقة الاساسية على الابرة. هلف الخيط واخرج من ال4 حلقات الموجودين معايا على الابرة، وهعمل سلسلة علشان اقفل غرزة العنقود بتاعتي زي ما انتوا شايفين شكل الحبة بتاعتي بتاعت العنب. تاني هكرر، 1 2 3، معايا 4 حلقات. الف الخيط واخرج منهم كلهم وهقفل بسلسلة. بكمل، فاضلي كمان بشد الخيط القصير اقفل بس الدايرة شوية. 1 2 3، واخرج من الحلقات كلها واقفل بسلسلة. كده عملنا 4 حبات، يبقى فاضل لنا كمان 2. 1 2 3، ونخرج من ال4 حلقات ونقفل الحبة بتاعتنا بسلسلة. كده الحبة السادسة، وخلاص هشد بقى السنتر بتاع الدايرة بتاعتي، احاول اقفله خالص، بس هسيب مسافة اشتغل اخر حبة. هشتغل ادي 1 نص عمود اهو، هو عمود بلف بس انا بشتغل نصه يا جماعة لحسن تفتكروا ان انا بقول غرزة نص عمود. فهي غرزة العنقود بتعتمد على غرزة العمود بلفة، بس بنشتغل العمود لغاية نص. 2 3، اشتغلنا 3 عمود بلفة لغاية نصهم، واخر حلقة انا ما سحبتهاش مع الابرة، والحلقة الاساسية موجودة معايا على الابرة. الف الخيط واخرج من ال4 واقفل بسلسلة، وبعد كده همسك الخيط القصير اهو هشده خالص، هقفل سنتر الدايرة بتاعة الايس كاب بتاعتي. هقفل فين دلوقتي؟ دلوقتي انا عندي ال3 سلاسل اللي انا ارتفعت بيهم، والسلسلة اللي انا بقفل بيها غرزة العنقود اهي زي ما احنا شايفينها. هدخل في السلسلة اللي فوق حبة العنقود على طول، وهقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده انا لما باجي اشتغل ما بشتغلش بقى فوق الحبات نفسها، انا بشتغل في الفراغ بتاع اللي هي ما بين كل حبة والحبة التانية. دلوقتي انا واقفة فوق الحباية، عايزة اجي هنا، فهمشي بغرزة منزلقة لغاية ما اوصل للفراغ اللي في النص اهو. السطر اللي جاي المفروض ان انا طبعا ببدأ اعمل تزايد لغاية ما اوصل للمقاس 18.5 سنتي او 19.5 سنتي، طبعا حسب ما الشغل بتاعي الغرزة بتاعتي تديني المسافة دي، وهنشوف دلوقتي انا اقصد ايه. يعني انا دلوقتي عايزة اشتغل 18.5 سنتي او 19.5 سنتي. هبدأ ازود، هعمل تزايد في الدايرة طبعا بنفس طريقة التزايد في الدايرة، ان احنا في السطر التاني دايما بنعمل تزايد في كل الغرز، يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين. هرتفع 3 سلسلة ارتفاع العمود بلفة، ادي 1 2 3، وهكمل غرزة الكلاستر بتاعتي او غرزة العنقود الاولى بتاعتي في اول فراغ اهو زي ما احنا شايفين. اول فراغ 1 2 3، ونخرج منهم كلهم وهقفل بسلسلة. دلوقتي اتفقنا ان احنا بنعمل تزايد فوق كل الغرز، فبالنسبة للغرزة الاولى دي احنا عملنا واحدة فيها،
في نفس الفراغ هشتغل كمان حبة عنقود او حبة كلاستر تاني. ادي واحد، نلف الخيط وندخل في نفس الفراغ ونلف الخيط ونخرج من حلقتين، 2 3 ونقفل بسلسلة. وهكذا في كل الفراغات اللي بتقابلني بعد كل حبة عنقود زي ما احنا شايفين اهي، بدخل في الفراغ وبشتغل مرتين. ده الفراغ التاني اهو، ادخل واشتغل فيه حبتين من العنقود، 1 2 3 ونقفل، نخرج من كل الحلقات ونقفل بسلسلة. تاني في نفس الفراغ هشتغل حبة كمان، 1 2 3 وهقفل، هخرج من الحلقات كلها وهقفل بسلسلة. وهكذا فوق كل فراغ من الفراغات الستة بنشتغل حبتين من العنقود. هكمل الراوند دوت بنفس الطريقة اللي قلنا عليها وهرجع له. بكده اكون خلصت الراوند او السطر بتاعي زي ما انتم شايفين. اشتغلت فوق كل فراغ من الفراغات اللي بعد كل حباية مرتين، يعني اشتغلت حبتين من حبات العنقود. دلوقتي زي ما اتفقنا احنا كنا في السطر الاول قفلنا، طبعا بنقفل دايما فوق الحلقة اللي هي بتكون فوق حبة العنقود بتاعتنا او حبة العنب بتاعتنا اهي، الحبة اهي، باخد الحلقة اللي فوقيها او السلسلة اللي فوقيها بقفل فوقيها بمنزلقة. التزايد بتاعنا في السطر اللي فات او في الراوند اللي فات كان 2 حباية او التزايد في كل الغرز، يعني بشتغل مرتين فوق كل غرزة. طبعا المسافة كده لسه ما جابتش معانا المقاس بتاع 18.5 سنتي، يعني محتاجة اعمل تزايد تاني. بس قبل ما اعمل تزايد همشي بمنزلقة لغاية ما اوصل لاول فراغ يقابلني اهو، غرزة منزلقة لغاية ما وصلت للفراغ اللي قدامي. التزايد بالنسبة للتزايد زيها زي تزايد في الدايرة بالظبط، ايا كان باي غرزة هو واحد، نفس الطريقة بتاعتها. اشتغلنا اول سطر تزايد على كل غرز، تاني سطر بيكون التزايد في تاني غرزة، يعني بشتغل اول غرزة بدون تزايد وتاني غرزة بشتغل فيها مرتين. علشان نبدأ الغرزة بتاعتي هرتفع 3 سلسلة، ارتفاع العمود بلفة، وده يعتبر اول جزء من الحباية بتاعتي. وبعد كده داخل الفراغ بشتغل كمان 2 عمود بلفة لغاية نصهم، ادي 1 2 كده بقى معايا. مفروض طبعا يكون معايا 3 حلقات اهو، بس عشان المفروض ان احنا هنا معايا عمود في الاول فبعتبره 1، بس علشان ما تتلخبطوش لان احنا اتفقنا من البداية يكون معانا 4 حلقات. هخرج منهم كلهم وهشتغل سلسلة. اتفقنا ان اول فراغ مش هشتغل فيه غير مرة واحدة، هشتغل مرتين في تاني فراغ، يعني دايما التزايد بتاعي هيكون في الفراغ التاني، هشتغل فوقيه مرتين. ادي 1 2 3 وبخرج من الحلقات كلها وبعمل حلقة سلسلة. بعيني في نفس الفراغ هشتغل حبة كمان، 1 2 3 وبخرج من الحلقات كلها وبعمل سلسلة. مفروض الغرزة اللي جاية بشتغل فيها مرة واحدة، اللي هي الفراغ اللي جاي بشتغل فوقيه مرة واحدة، والفراغ اللي بعده بشتغل فيه حبتين من العنقود، بحيث ان التزايد بتاعي بنشتغل واحدة فيها بدون تزايد وواحدة هنشتغل فيها تزايد، وهنشتغل فوق الفراغ حبتين من العنقود او غرزتين. بنفس الطريقة هكمل الراوند بتاعي بالتزايد في السطر دوت في الغرزة رقم 2، دايما في كل غرزة رقم 2 هعمل تزايد، هكمل الراوند هرجع له. كده خلاص خلصت الراوند بتاعي. وعشان تتأكدوا ان طبعا التسلسل بتاع العدد بتاعي مظبوط، ان احنا بنشتغل غرزة بدون تزايد وغرزة فيها تزايد، ان دايما لازم طالما هعمل تزايد يكون اخر غرزة عندي فيها تزايد، يعني يكون فيها عدد زوجي من الغرز. وهنقفل في اول حباية تقابلني فوق الحلقة بتاعتها بغرزة منزلقة، وهنمشي لغاية اول فراغ بمنزلقة كمان بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. طبعا لسه ما وصلناش ل 18.5 سنتي، محتاجين ان احنا تاني نزود، بالتالي هنزود التزايد في السطر دوت هيكون في الغرزة رقم 3، يعني هشتغل اول واحدة بدون تزايد وتاني واحدة بدون تزايد، تالت واحدة هشتغل فيها مرتين. برتفع 3 سلسلة وهعتبرها طبعا اول حبة يعني اول عمود بلف معايا في الحبة، وهشتغل كمان عليه مرتين، ادي 1
2. وزي ما اتفقنا المرة اللي فاتت او في السطر اللي فات، احنا المفروض بيكون معانا 4 حلقات بس، عشان دوت اول حبة عنب معايا او حبة عنقود معايا، فبيكون 3 معايا 3 حلقات، لاني انا طبعا الحلقة اللي برتفع بيها بطلع منها 3 سلسلة اللي هي بتكون اول عمود معي. هخرج من ال3 حلقات واعمل سلسلة تاني، هروح للفراغ اللي بعده. اتفقنا ان تاني غرزة كمان مش هعمل فيها تزايد، ادي 1 2 3 بالشكل دوت زي ما انتم شايفين. تاني غرزة اهي بقى معايا فيها ال4 حلقات، الحلقة الاساسية اللي كانت معايا من اول غرزة، وال3 حلقات اللي هم يخصوا ال3 اعمدة اللي احنا اشتغلنا نصهم. هنخرج من ال4 حلقات ونقفل بسلسلة. التزايد بتاعي هيكون في فراغ رقم 3 اللي هو جاي دوت، هشتغل فوقيه حبتين من غرزة العنقود، ادي 1 2 3، ودي اول حباية ونقفلها. نخرج من الحلقات كلها ونقفلها بسلسلة. في نفس الفراغ تاني هدخل اشتغل حلقة، ادي 1 2 3، دي تاني حباية من غرزة العنقود ونقفل بسلسلة. التزايد في السطر ده دايما هيكون عندي في الغرزة رقم 3، يعني هنشتغل واحدة بدون تزايد وتانية بدون تزايد والتالتة هنشتغل فيها التزايد. هكمل الراوند بتاعي دوت بنفس الطريقة دي وهرجع له. كده خلصنا الراوند بتاعنا التزايد اللي كان دايما في الغرزة رقم 3 في السطر دوت. هنقفل طبعا في الحلقة اللي فوق حبة العنقود بغرزة منزلقة، وهمشي بمنزلقة لغاية الفراغ اللي قصادي على طول بالشكل دوت. المفروض ان انا ببدأ اقيس، لكن انا طبعا عارفة ان احنا لسه ما وصلناش ل 18 سنتي. بجيب الصفر بتاعي اهو، دلوقتي احنا اهو وصلنا، مفروض ان هي 10 سنتي، يعني فاضل لي كمان 8.5 سنتي نشتغلهم. يعني مفروض ان انا هبدأ اعمل تزايد لغاية ما اوصل لكمان، هنشتغل كمان 8.5 سنتي او 9 سنتي، لان هي ما جاتش عند ال10 بالظبط زي ما احنا شايفين. هبدأ اعمل تزايد. في التزايد اللي في السطر الجاي هيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 4، والسطر اللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 5، واللي بعده هيكون التزايد في الغرزة رقم 6، وبفضل اعمل تزايد لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه طبعا من قطر الدائرة، طالما ببدأ الايس كاب او الطاقية بتاعتي من فوق. ده احنا بنتكلم كده ان احنا بنعمل طاقية لأي عمر، يعني نتخيل مثلا ان احنا بنعمل طاقية البيبي من عمر يوم لعمر 3 شهور. قطر الدايرة بتاعه بيكون من 11 سنتي ل 11.5 سنتي. يعني انا لو بشتغل الطاقية دي لبيبي عنده من يوم ل3 شهور، مفروض ان دي 10 سنتي، يعني هشتغل كمان راوند عشان اوصل ل 11 او 11.5 سنتي. بعمل كمان تزايد للسطر اللي جاي، لكن طبعا انا محتاجة مساحة اكبر، فبالتالي هفضل ازود في الدايرة بتاعتي اكتر من سطر، فبالتالي همشي بنفس القاعدة بتاعة التزايد في الدايرة العادية، بس بالغرزة اللي احنا بنشتغلها اللي هي غرزة العنقود او غرزة الكلاستر. بالتالي انا هشتغل دلوقتي اكتر من سطر لغاية ما اوصل للمقاس بتاعي اللي هو يكون 18.5 سنتي لقطر الدايرة اللي انا بعمله للايس كاب بتاعتي. هكمل التزايد بتاعي لغاية ما اوصل للمقاس 18.5 سنتي بنفس الطريقة زي ما اتفقنا. السطر الجاي تزايد هيكون في الغرزة رقم 4، واللي بعده 5، واللي بعده 6، وهكذا لغاية ما اوصل للمقاس اللي انا محدداه. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين القرص بتاعي وصل للحجم دوت. هنبدأ دلوقتي نقيس المقاس اللي احنا عاوزينه. اتفقنا ان احنا المقاس اللي احنا محتاجينه للرجل البالغ القطر الدايرة بتاعه، المفروض القطر اللي هو بيكون بيمر من اول الدايرة بتاعتي كده، بيمر على منتصف الدايرة، مركز الدايرة، سنتر الدايرة، وينزل لنهاية الدايرة بتاعتي. مفروض ان هو يكون من 18.5 سنتي ل 19.5 سنتي. هنشوف دلوقتي الغرزة بتاعتنا ادتنا كام سنتي في التزايد ده. انا تزايد في السطر اللي انا اشتغلته الاخير كان التزايد في الغرزة رقم 7. هنحط الصفر بتاعنا اهو في بداية الشغل. دلوقتي زي ما احنا شايفين عدينا من منتصف او سنتر الدايرة بتاعتي، بقى معايا 19 سنتي. يعني انا دلوقتي المفروض كنت عايزة 18.5 او 19.5، يعني انا عديت كمان ال 18.5 وبقى معايا 19. خلاص انا لغاية كده مش هزود تاني، مش هعمل تزايد تاني، هستكفى خلاص بالعدد او بالمقاس اللي انا وصلت له، وهعتبر خلاص ان انا وصلت للمقاس اللي انا محتاجاه. احنا اتفقنا ان احنا من 18.5 ل 19.5 معايا 19 سنتي، يبقى كده
المقاس بتاع قطر الدايرة بتاعتي، او اللي هو زي ما انتم شايفين الدايرة اللي بتكون بداية الرأس بتاعتي، هي دي المقاس اللي انا محتاجاه. وبعد كده المفروض ان انا هبدأ اشتغل بدون تزايد، يعني فوق كل فراغ هشتغل غرزة كلاستر واحدة او غرزة عنقود واحدة بالشكل دوت، علشان الايس كاب او الطاقية بتاعتي تبدأ تضم وتنزل معايا بنفس الشكل دوت. يعني انا في المرحلة اللي جاية بالشكل دوت هبدأ ارتفع. طبعا انا كنت قفلت بغرزة منزلقة في الغرزة الحلقة اللي فوق غرزة العنقود اللي هي الاولى دي، وارتفعت 3 سلسلة. هبدأ اشتغل في اول فراغ يقابلني كمان 2 عمود بلفة لغاية نصهم، ادي 1 2، وهقفل، هخرج من 3 حلقات دول وهقفل بسلسلة. وكمان الفراغ اللي بعدها هشتغل فيه مرة واحدة، ادي 1 2 3، بقى معايا 4 حلقات هخرج منهم كلهم وهقفل بسلسلة. وكده اشتغلت في الفراغ بتاعي حباية من العنقود واحدة او حباية عنب واحدة، وهفضل اشتغل الراوند بتاعي في كل فراغ من الفراغات زي ما احنا شايفين هشتغل حباية كلاستر او حباية عنقود واحدة. هكمل بنفس الطريقة دي، ولما بوصل طبعا لنهاية السطر بقفل في الحلقة اللي فوق اول حباية، وبعد كده بمشي بمنزلقة لغاية الفراغ، وبعد كده برتفع 3 سلسلة وبشتغل، ببدأ اشتغل اللفة بتاعتي بنفس الطريقة. بفضل اشتغل بنفس الطريقة دي لغاية ما هوصل ل25 سنتي او ل24 سنتي، لان انا بشتغل ال3 سنتي او ال2 سنتي الاخرانيين بغرزة الحشو. فبفضل اشتغل بنفس الطريقة دي، ان انا بشتغل غرزة عنقود فوق كل فراغ. يعني انا الفراغ اللي جايلي ده اهو هشتغل فيه غرزة واحدة، ادي 1 2 3، وبخلص الغرزة بتاعتي وبعمل فوقيها كمان حلقة عشان اقفلها، وبتكون مسافة ما بين كل فراغ والغرزة والتانية. بكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، وبرتفع كمان اكتر من راوند لغاية ما اوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه. المقاس بتاع الطاقية للرجل البالغ الارتفاع بتاعها بيكون 27 سنتي، هنشتغل 24 او 25 سنتي حسب ما طبعا طول الغرزة بتاعتنا هتجيب معانا. والسطور الاخيرة هنشتغلها بغرزة الحشو. هكمل لغايه ما نوصل للسطور بتاعت غرزه الحشو، وبعد كده هرجع له. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين الطاقيه بتاعتي وصلت. نشوف دلوقتي المقاس اللي وصلت ليه الطاقيه بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. حط الصفر هنا في البدايه ونيجي لغايه هنا، وصلنا للرقم 23 سنتي واحنا محتاجين 27 سنتي. اتفقنا ان ال4 سنتي اللي باقيين او ال3 سنتي اللي باقيين لو حابين تكملوا سطر كمان بغرزة الكلاستر او العنقود سوري، هنكمل سطر كمان. لو مش حابين هنعمل زي ما انا هعمل ال4 سنتي اللي جايين اللي هم هيكون الكمر بتاع الطاقية بتاعتنا بغرزة الحشو. دلوقتي طبعا احنا كالعادة انا كنت قفلت بغرزة منزلقة فوق غرزة العنقود، وكمان مشيت بمنزلقة لغاية ما وصلت للفراغ. هرتفع سلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. فوق الفراغ هشتغل غرزة حشو، طبعا السلسلة اللي ارتفعتها دي ارتفاع غرزة الحشو. هشتغل غرزة حشو فوق الفراغ، وغرزة حشو فوق غرزة العنقود، وهكذا. فوق الفراغ بشتغل غرزة حشو، وفوق غرزة العنقود بشتغل غرزة حشو، وبكمل السطر بتاعي بنفس الطريقة دي، ان انا بشتغل فوق الفراغ مرة وفوق الغرزة نفسها مرة بغرزة الحشو. ولما بوصل لنهاية السطر بتاعي بقفل بمنزلقة في اول غرزة انا اشتغلتها بالشكل دوت، وبرتفع سلسلة كمان وبفضل اشتغل بغرزة الحشو لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا محتاجاه من الطاقية بتاعتي للمقاس. اتفقنا ان المقاس الخاص الرجل البالغ بيكون ارتفاع الايس كاب او الطاقية 27 سنتي، واتفقنا كمان ان قطر الدايرة بيكون 18.5 او 19.5 سنتي زي ما شفنا في بداية الايس كاب او الطاقية اللي عملناها مع بعض. والمقاس بتاع الدوران الخاص بالرأس بيكون من 58 سنتي ل 61 سنتي، بس احنا بنشتغل بالمقاس من 58 سنتي ل 61 سنتي. لو انا هبدأ الايس كاب او الطاقية بتاعتي من تحت، مش هبدأها من الفوق، من الدايرة من فوق كده. يعني الطاقية بتاعتنا دي احنا بدأناها من فوق، فبالتالي اضطرينا ان احنا نشتغل نجيب قطر الدائرة. طبعا انا لو ما عنديش طبعا الجدول دوت، هقيس الدوران بتاع الراس وهطرح منه 3 سنتي وهقسمه على 3 و14 من 100 هيديني قطر الدائرة اللي انا اشتغلت بيه في البداية بتاعت الطاقية بتاعتي.
وده بعمله مع اي مقاس لاي عمر او فئة عمرية. وبعد كده انا لو ما عنديش الشخص نفسه وهشتغل الايس كاب من تحت، ببدأ اخد المقاس الموجود بتاع دوران الراس وبشتغل منه. يعني انا مثلا الرجل البالغ دوران الراس عنده من 58 سنتي ل 61 سنتي، انا بشتغل مجموعة من السلاسل بتكون في حدود 58 سنتي، وبعد كده ببدأ اعلى بالايس كاب بتاعتي وبعد كده بقفلها من فوق. وان شاء الله هنصور مع بعض او هنعمل مع بعض باذن الله في الحلقات اللي جايه طاقيه بردك او اكتر من موديل، بان احنا نشتغل الطاقيه بتاعتنا من الاسفل للاعلى وبردك من الاعلى للاسفل. هنعمل ان شاء الله اكتر من موديل واتمنى ان هم يعجبوكم. ده كان الموديل بتاع الطاقيه بتاعتي النهارده، اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي.